العشر الأخيرة من رمضان فيها فضل عظيم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخصها بالاعتكاف ويخصها بالقيام كل الليل ويوقظ أهله فيها، وفيها ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، فلا ينبغي للإنسان أن يضيعها بالتجول في الأسواق هنا وهناك أو بالسهر في البيوت فيفوته في ذلك خير كثير. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف أول الشهر 10 الأول منه، ثم اعتكف 10 الأوسط لرجاء ليلة القدر، ثم قيل له إنها في 10 الأواخر، فصار يعتكف 10 الأواخر رجاء لهذه الليلة العظيمة. وإني أحث إخواني على اغتنام الصلاة فيها مع الإمام، وألا ينصرفوا حتى ينتهي الإمام من صلاته، لأنه بذلك يكتب لهم قيام ليلة.